شحال دوزتي اليوم وانت كتطلع وتهبط في تيك توك، انستغرام ولا فري فاير؟ داك التليفون اللي في يدك راه ماشي لعبة، راه جامعة، راه مكتبة، راه بنك بين يديك. الناس كدير به الملايين وانت جالس في شي village منسي ولا في مدينة كبيرة، ما كيهمش فين كاين، المهم هو شنو كدير. الانترنت خلاتك تقدر تخدم بوحدك وانت جالس في بيت مع السطح. الا تعلمتي شي مهارة غير في داك الوقت اللي كتضيعو وانت كتفرج في فيديوهات تافهة. حشومه تكون عندك 30 عام وشاد في يدك جهاز اقوى من الكمبيوترات اللي صيفطوا الانسان للقمر وانت ما كتعرف دير به والو من غير j'aime و partager. الا ما كتعرفش تخدم بالتليفون باش تدخل الفلوس او باش تتعلم، راك امي بالمفهوم الجديد. بغيتي تعرف علاش انت باقي فقير؟ ماشي حيت الدولة خايبة وماشي حيت ما عندكش الزهر، انت فقير حيت ما عارفش. الفرق الوحيد بينك وبين داك الشخص اللي كتشوفه واصل هو انه هو عارف شي حاجة انت ما عارفهاش. بكل بساطة العقل ديالك بحال الموتور، الا ما درتيش ليه المازوت، العلم، القراية، غيسكت وغتبقى تدور في بلاصتك بحال البيكار.